المنتدى هذا رجال الأعمال وسيدات الأعمال والمستثمرين، ليبي، ديري، تونسي، في كل المجالات. 3 أيام، 28، 29 و 30 شهر جوان. هو المنتدى اشتراكات في الخدمه، معناتها في رجال الاعمال، في سيدات الاعمال، نخدموا على l'Afrique، التشاركات الدوليه. حوالي 50 مشارك. هو من قبل حتى المنتدى فما برشا حاجات وصلنا لها، فما حاجات، برشا حاجات تفرح برشا، كما برشا عقود، برشا تفاهم معناتها في الشركات، برشا تعارف على الشركات على بعضها، اقتراحات برامج، اقتراحات في الشركات، تونس وليبيا والجزائر اكيد، وعلى افريقيا زاده.